السلام عليكم مشاهدين، كما تشوفوا معايا غنوكل الدجاج. قرب الفطور يحل، بقى واحد نص ساعة للفطور. غنوكل الدجاج وغادا نمشي للحليب. المشاهدين بقاو معايا، بقاو معايا تتشوفوا اليوميات ديالي اللي كندير في النهار. هانتو كما تشوفوا معايا غنوكل الدجاج. ها هو الدجاج كياكل، شفتوه معايا المشاهدين. غنعلق الدجاج وغادا نمشي للبهايم نعلق. عاد نص ساعة الفطور، خاصني نوكل الدجاج وخاصني نوكل البهايم ونحلبوهم ان شاء الله. راني عطيت العلف للدجاج ان شاء الله. يلا عاودوا معايا عاد الكيرات تاني نحلب. المشاهدين جا القيطه ديال الحليب، انا غادا نحلب بقرات. بقاو معايا المشاهدين، اذا عجبكم المحتوى ديالي خلوا لي رايكم في التعاليق. غادي يكون حاجة واش كل نهار واش نحط معاكم ان شاء الله. انا وكلت الدجاج وجيت الحليب، غنكمل الحليب بقى. انا وحدت البقرة. شوفوا معايا المشاهدين والمتابعين ديالي العمل اللي كنقوم به كل نهار. هذا العمل اللي كنقوم به كل نهار المشاهدين. هذه هي المهنة ديالي، كنوكل الدجاج، كنوكل الدجاج، كنحلب، نمشي تاني عند العايجات نخرجهم وندور في الشقة ديال الدار. هذه هي المهنة ديالي المشاهدين ديولي. شجعوني وقولي لي like وبرطاجيو لي الفيديو ديالي الا عجبكم. هذه الكسيبه ديالي ما كتقطعنيش، ما كنقطعهاش، ما كنفرقش عليها. عزيز عليا الكسيبه المشاهدين. انا الكسيبه ديالي ما كنفرقش عليها. انا كنحب الكسيبه وكنحب الدجاج وكنحب البهيم وكنحب الغنم ديالي، وانا ما نفرقش على الدجاج ديالي وعلى البهيم ديالي. هانتوم مولفيني، هذه هي المهنة ديالي المتابعين. هانتوم معايا. البهيمات ديولي هما الحبيبات ديولي، هما صحاباتي، فيهم كل شيء. كما قلت لكم المتابعات ديولي، البقرات ديولي فيهم صحاباتي، فيهم حباباتي، فيهم كل شيء. هانتوما المشاهدين، هذه هي الكسيبه ديالي اللي معاها كرتاح نفسانيا. هذه هي البهيمات ديولي اللي ديما كرتاح معاها، ما كنفرقش عليها، نفرغني عليهم مع الليل. هادو هما الحبايب ديولي. خليهم ياكلوا، خليهم ياكلوا، خليهم ياكلوا. تعالي تعالي، خليهم ياكلوا، خليهم ياكلوا الشعير. لا لا، ما تشدهاش، لا. تعالي، اجي عندي، اجي. انتو المشاهدات والمشاهدين، ما كنرتاح تنوكل الدجاج وتنحلب الكسيبه ديالي، نحلب ونوكل عاد ارتاح. انتو المشاهدين، انا علب الدجاج كما تشوفوا معايا العلب ديالو، انا غنوريكم الشعير ديالو. ملي كنعلفهم ونوكلهم عاد يمشيو للبلايص ديالهم. هانتو المشاهدين الحبايب ديولي، لا عجبكم المحتوى ديولي شجعوني وبرطاجيو ليا الفيديو، خليني انا نوصل لهداك الشيء اللي باغا المشاهدين. الله يخليكم ويطول عماركم. لا عجبكم المحتوى ديالي وصلوني لهداك الشيء اللي بغيت، واللي حبت خاطري هاد المهنة ديالي، هي اللي حبت خاطري هاد المهنة ديال الفيديوهات كرتاح فيهم، هاد الفيديوهات المشاهدين كرتاح فيهم نفسانيا، وحبت خاطري هاد القناة وصلوني لهداك الشيء اللي بغيت. هانتو راه بالفضل ديالكم نوصلوا لهداك الشيء اللي بغينا المشاهدين. وتنتوما لا عجبكم المحتوى خليو لينا الراي ديالكم في التعاليق، خليو لينا داك المحتوى اللي باغين، واش نديرو معاكم الدجاج، واش نديرو معاكم البهيم، واش نديرو معاكم الغلام، والحاجة اللي بغيتوها خليو لينا الراي ديالكم في التعاليق، ولا نديرو لكم الشقة ديال الدار ولا داك الشيء، خليو لينا رايكم. ها انتو فين كنرتاح، من يجي عاد البهيمات عاد كنرتاح ونجي عاد الدجاج. هذه هي المهنة ديالي المتابعين، هذه هي الخدمة ديالي والمهنه ديالي اللي كنرتاح فيها. شوفوا معايا الدجاج ديالي وشوفوا معايا البهيمات، ها الدجاج ديالي هادو هما الحبايب ديولي، هادي هي العائلة ديالي. ندخل الاخرى علاش هدير؟ ندخلو الحل. جيبي. سداد. جيبي سانس. ونجيب باش نفرغوا الحليب. هانتو بعد ما حلبت متبعين ديولي، بعد ما حلبت حليبه ان شاء الله غادا نفرغها، غنوري لكم كيفاش نفرغها. الحليب كيبات ما كندفعوش دركايا، الحليب كيبات عندنا المتبعين، كنشاركو معاكم. انا المشاهدين بعد ما حلبت غنصفي الحليب. ونصفيه في ديال يذويف ونصفيه حتى الحليب كيبات عندي فالصباح، عاد يجي الحلة بيدي. يلا دخل عاد البقرة الاخرين صافي، نصفيه وندخلوه يبات عندنا الحليب حتى الصباح، عاد الحلة بيجي. العجين كيرتاح. هانتو شوفوا معايا. يلا المشاهدين بالسلامة عليكم.